تخيل تلقى روحك في بلادك محتل، في حرب، في فقر، في جوع، ويديك المستعمر لبلاد بعيدة، أبعد نقطة في الأرض، تجوز شهور في البابور باش تلحق لها، وما تعرف والو على هذيك البلاد، لا لغة لا ثقافة لا والو، وتفهم باللي عمرك ما راح تزيد تشوف أرضك. أقول لأمي ما تبكي. هذا هو النفي اللي تعرضوا له الجزائريين في وقت فرنسا، التنفاو من أرضهم وحتى من التاريخ والذاكرة، لأنه قضية الجزائريين المنفيين لكاليدونيا الجديدة هي الحلقة المنسية من تاريخ الاستعمار الفرنسي في القرن 19، خاصة بعد انتفاضة 1871. بزاف جزائريين حكمت عليهم فرنسا بالأعمال الشاقة، ماشي في بلادهم وماشي في حبس، في كاليدونيا الجديدة اللي بعيدة على الجزائر بأكثر من 17 ألف كيلومتر. اليوم في 2026 لازم لك 35 ساعة في الطيارة باش تلحق لها، فتخيل في القرن 19. هذاك الوقت 2000 جزائري تم نفيه لكاليدونيا الجديدة، كاين بزاف منهم كانوا محكومين ب des affaires تاع droit commun، لقاو روحهم التم يديروا أشقى الأعمال، يكسروا الحجر، يقطعوا الشجر، يرفدوا أثقال كبيرة، وما يخفالكش بلي هادشي كامل كانوا يديروه في ظروف غير إنسانية. كاين منهم اللي سياو يهربوا، بصح هذاك الوقت في هذيك الظروف تسي تهرب يعني تقرب وقت موتك. La Nouvelle-Calédonie هي جزيرة، استغفر الله، La Nouvelle-Calédonie هي جزيرة معزولة في قلب المحيط الهادي، le Pacifique. كاين الماء والسماء والريح. قبل ما تلحق البحر تجوز على une jungle ومستنقعات. اذا ما متش بالجوع والعطش تموت بالامراض الاستوائيه، واذا كتب لك ربي تلحق للماء تموت غارق، لانه مساحات كبيرة من المحيط، واذا ما عندكش تاويل عمرك لا تلحق للبر، واذا حكموك les colons يعذبوك ولا يقتلوك بدون اي قانون. بعد انتفاضة 1871 زادوا هذه الترحيلات، 1000 منفي سياسي ترحل لكاليدونيا الجديدة. هادو ما كانوش يديروا الأعمال الشاقة، بصح حطوهم في بلاصة معسوسة واسمها la commune arabe. بيناتهم بين جزائريين بعاد على أرضهم وبعاد على ثقافتهم وبعاد على لغتهم، بداو ينظموا روحهم باش يقدروا يعيشوا بيناتهم، وداروا مقدورهم باش يحافظوا على واش بقى لهم من ثقافتهم، دينهم ولغتهم، وكملوا عايشين على أمل كاش نهار يرجعوا لبلادهم الجزائر. في ثورة les Kanaks في 1878 هذا المنفيون كاين بزاف اللي عاونوا المستعمر على امل انهم بعد ذلك تقيسهم la grâce ويولوا لبلادهم، صح للاسف استعملوهم وما قاستهمش la grâce، كان لازم عليهم يستناو حتى 1889 باش يرضاو عليهم وتقيسهم la grâce. بصح هذاك الوقت كاين بزاف منهم فات عليهم الوقت، كبروا، مرضوا، الفقر والجوع ما خلاهمش يولوا للجزائر. اليوم في كاليدونيا الجديدة كاين 15 ألف حفيد لهاد الجزائريين المنفيين عايشين لتم، كاين اللي عرف تاريخ جدوده وكاين اللي منهم ما يعرفوش منين جاو. إذا التاريخ نساه الجزائريين، نتوما خاوتهم ما تنساوهمش.